محطة عين دياب الشاطئ النهاية. Station Ain Diab Plage Terminus. محطة عين دياب الشاطئ النهاية. 99. خوتي خواتاتي، السلام عليكم. نشارك معكم هاد الخيرات اللي كاينه في الدار البيضاء غير ب8 دراهم، وكتمشي كتبحر مع راسك وكتشوف هاد المنطقة الزوينة اللي في الدار البيضاء، هو الشاطئ عين دياب. وكينعم الله على البيضاويين بهاد النقل اللي كيتسمى ترامواي ب8 دراهم. في اي منطقة في الدار البيضاء كتمشي في هاد النقل هذا اللي سميتو ترامواي 8 دراهم، وكدور في هاد المنطقة وكترجع بحالك بخير وعلى خير، يعني رخيصة الحمد لله. هاد الشاطئ هذا كيتسمى عين دياب. انا مشيت ليه دابا في هاد الشهر ديال المواج، وهاد الشهر هذا اللي فيه هاد الخيرات ديال الامطار، شهر 2. هانتوما كتشوفوا بحال خالي ما كاين حتى حد والو، ولكن الا مشيتو ليه من شهر 4 حتى لشهر 10 حتى نص ديال شهر 11، المهم كتلقى هاد الدنيا دي عامرة بالليل والنهار، خصوصا في الشهر 5 و6 و7 و8 و9. هذا راه ما كاينومش هاد البحر هذا، ما كيعرفش شنو هو النعاس في الليل والنهار. كاين اللي كينعس تما، كاين اللي كيدور، كاين المهم هنا كيكون عامر. هاد المساحة هادي اللي كتبان لكم هادي راه كلها رمال، ولكن مع المواج مع البحر طلع مزيان غطى داكشي كله، غطى حتى داك البلاصة اللي كيديروا فيه دوك الباراسيونات ما كايناش، مابقاش كتبان والو. هنا كيكون عامر بالطبالي، اتاي، المشروبات، الخيرات. هذا la corniche، كيتسمى la corniche. كاين واحد اوتيل هنا كيتسمى اوتيل السويس، هانتوما غتشوفوا اوتيل السويس. المهم كاين هنا اوتيلات بزاف، حتى الكورنيش خاوي. هانتوما كتشوفوا هنا عامر بالناس، طبالي. دابا هنا على ملي كنزلو من الترامواي كنمشيو على اليمين، كيبقاو لوطيلات و restaurant على اليمين ديالنا في الشارع، والجنب على اليسار ديالنا كيبقى البحر، الحوايج اللي كتكون كتمشى مع البحر. هانتوما كتشوفوا الدنيا خاوية. وهاد المساحة هادي اللي باش نعطيكم عليها حتى المسافة، بحيث انا غير هوت من الترامواي مشيت على يدي اليمين الجامع الحسن الثاني او مسجد الحسن الثاني. اما الا مشيتي، ما الا هوتي من الترام ودرتي على يديك اليسار كتمشي للمول، واحد مركز تجاري كبير وممتاز، اللي عنده رزقه يمكن ياخد تما الحوايج اللي بغا، ويمكن يشوف تما الحوايج اللي ما عمر شافهم. انتم ديما على اليمين كاين لوطيلات، كاين restaurant، كاين مقاهي ديال الملاهي. ولكن على اليسار ديالنا كاين البحر. وهاد البلاصة هادي اللي كتشوف، هاد السطوح هادو السطوح هادو تحت منهم restaurant لتحت، وغادي نزيدو شوية غادي نلقاو مسابيح العملاقة اللي بالثمن كتوصل حتى 120 درهم، 80 درهم، 60 درهم على حسب. كاين المسابيح اللي فيهم الاكل، كاين المسابيح اللي كتجيب ماكلتك غير كتعوم فقط 80 درهم. هنا كتكون واحد التجارة عليا، هنا واحد السياحة، واحد يعني هاد البلاصة هادي في الدار البيضاء كتكون مشهورة. هانتوما كتشوفوها دابا خالية من الناس، ما كاين حتى واحد والو. هذا الشهر داير ديال برايل، هانتوما الدنيا خاوية، الرياح قوية، وخصوصا في هذا الشهر ديال برايل كاين الرياح قوية والمواج. غادي نزيدو، ها انتم واحد المسبح، ها هو هذا السبح كبير كله تهرس، هرسو البحر. ولكن حتى هاد الناس هادو صحاب المسابح كيتعذبوا مع هاد المسابح، لان كل وقت في هاد الوقيته ديال البحر ديما كيتهرسوا وكيتكرفصوا وكيتردموا بالرمله. ولكن صحاب لابيسينات عاد كيبدا من داك الشهر 4 ل5 كيبداو عاوتاني يرموا داك la piscine ديالهم، كيصوبوهم، كيوجدوهم عاوتاني للناس النشطاء. هنا راه كتلقى كله غير deux pièces، deux pièces. يعني شنو deux pièces؟ المايوات هما اللي كيكونوا في هاد البلاصة هادي، خصوصا لتحت. لتحت ملي حنا دابا كنتمشاو الفوق، ملي كطل لتحت كاين مسابيح كلها غير للسباحة فقط، ديال الوليدات الصغار، ديال الكبار، مسبح كبير، الصغار، انواع ديال المسابيح. ملي كتشوفوا هنا لقيت انا غير الحمام في هاد الوقيته، بحال هنا كيشبه ليا بحال داك الوقت ديال كورونا، قليل بنادم هنا. ها انتم الجرة ديال تحت، ها انتم هنا كاين مسابيح، كاين كلشي، وكاين الامن تبارك الله. الدار البيضاء عامرة بالامن، في اي بلاصة كتمشي ليها والا كتلقى الناس ديال الامن كاينين، يعني كاين واحد الامان، ما عندك مناش تخاف. جيب اختك، جيب خوتك، جيب مراتك، جيب ولادك، ما عندك مناش تخاف، كدور هنا في الامان. هانتوما السميات ديال الشواطئ ديال لابيسينات او المسبح هو هذا. وغادي تشوفوا حتى واحد restaurant غادي تشوفوها وغتلقاو فيها انواع ديال الاكل، وغتقراوها وغتحفظوها، يعني ما تدخل دوك ال restaurant تتعرف شنو غتاكل. حاطين لي كلشي في الطابلو، اثمنه ما كاين غير 150، 124، 100 ما عرفتش داكشي كله تبارك الله. الاكل كلشي من طواجن، من اومليط، من كلشي. انتما دابا يعني دوك المسافة ما كيبانوش من كثرة المواج ديال البحر، ما كيبانوش. انا باقين الا شي ديال الجرادي الحدائق هما اللي باقين بحيث عاليين شوية، هما اللي كيبانو. اما اللي درتي هنا في الشهر 8 وفي الشهر 7 6 كتلقى لتحت كله كيتحرك بالناس، كلشي هنا غير ب deux pièces، كلشي غير المايوات اللي كنقولو هنا. هانتوما هاد البلاصة كلهم مسابيح، كلها ما بقاش كيبانو لينا مسابيح، ما بقاش كيبانو ليا، كلشي تهرس، كلشي تردم. هاد الناس هادو واحد الموجه ضربات، طلعت الفوق، لاحت الماء بزاف، وهاد الناس واحلين مع داك الماء كيحيدوه. هاد الناس هادو، وكاين واحد الضجيج ديال البحر هنايا ما تسمع خوك والو، صداع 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 صداع. انا غير حيدت لكم هاد الضجيج هذا حيت بغيت نفسر للناس هاد la corniche ديال الدار البيضاء راه ممتاز. شوف البحر فين واصل، الخيرات ديال ربي، الحمد لله. هاد العام نشكر ربي، هاد العام هذا هادشي كله معاه الخير، لأن كل شيء مع الماء، كل شيء بدون الماء ما نعيشوش. هذه السمية أخرى ديال هنا، ديال هاد البلايصة هادي، ها هي. هنا كيبان ليا غير تبارك الله تبارك الله، غير الموج ديال البحر هو اللي كيبان ليا. وعلى اليسار، على اليمين زعما كنقول لكم كاين restaurant في الشارع، الشارع كبير. الا بغيتي تمشي هاد المسافة كلها من الترامواي حتى المسجد الحسن الثاني خاصك واحد ساعتين او 3 سوايع، ولكن تمشي غير بشوية بشوية عليك. هادشي اللي درت انا، مشيت لهاد البلاصة هادي كلها مدة 3 سوايع باش نصور للناس اللي كيتبعوني هاد الشاطئ ديال الدار البيضاء، واللي بغا يجيو مرحبا بهم، يجيو في وقت الصيف يمشيو في هاد النقل ترامواي. هذا اوتيل كازابلانكا، ها هو هذا اوتيل قديم، ها هو هذا اوتيل هذا بجنب البحر على اليسار، تا هو فيه مسبح كبير. كاين هنا واحد السينما اللي كتسمى ميراج، اكبر السينما في الدار البيضاء، السينما اللي الشاشات ديالها كبيرة، ولكن ما صورتهاش يمكن، او لا غادي صورتها ما عرفتش يمكن. المهم كاينه هنا في هاد البلاصة هادي كتسمى السينما ديال la corniche، معروفة عند البيضاويين. الا قلت لهم غا السينما ميراج غطلع عليك افلام خيره بثمن مناسب، يعني ماشي ثمن مناسب، يعني كاين الثمن. وكاين هنا واحد القصر كيتسمى القصر أهل السعود، وكاين هنا واحد الجامع أهل السعود. عجبتني هاد الجريدة هادي صغيرة مهلين فيها مواليها، تا هي صورتها شاركتها معاكم. هادي الجريدة فيها gazon زوين في هاد الوقيته هادي، ساد ال gazon زوين، شتي كتشوفو زويون، جريدة زويونة تبارك الله على الناس اللي مقابلين هادشي هذا. شوف كي دايرة منيضر زويون. كاين هنا الرياح قوية في هذاك النهار. هاد المنارة هادي دايرين هنا على حسب الباخرات، بحيث هنا قريب المرسى، بحيث عالية على حسب الباخرات، على حسب الضبابة ولا بالليل. ملي كتكون شي باخرة قريبة مع واحد الأشعة كتلقى هاد المنارة هادي كيشوفوها أصحاب الباخرات، كيبداو يعرفوا هما فين. هادشي علاش دارو هنا، مازال غتشوفوها مزيان. دابا انا كنبين لكم غير البحر، المواج ديال البحر هنا. راه كل هاد الدنيا هادي كلها كانت بعيدة كما قلت لكم بواحد 150 100 متر باش بعيد هادشي هذا، ولكن مع المواج البحر طلع مزيان، درك داكشي كله درقو. انا راه كله هنا كيتسمى السباع، يعني هنا كيتسمى هذا كيتسمى.